لو رجلك فيها خشونة أو غمقان جربي الوصفة دي من البيت وهتشوفي فرق حقيقي من أول مرة مع ترطيب هيخلي رجلك ناعمة زي الحرير. وقبل ما أبدأ الفيديو عايزاكي تجاوبيني وبصراحة، يا ترى كم مرة لبستي شبشب مفتوح أو صندل وبصيتي على رجلك وقلتي أنا مش مرتاحة؟ كلنا أكيد مرينا بالإحساس ده، خشونة، غمقان، كعب مش حلو، وكنا دايما بنقول بعديهم ههتم. ولكن الحقيقة عمرها ما بتيجي لحد يوم كده هتلاقي نفسك وقفتي وبصيتي لنفسك وقلتي هو أنا ليه بسيب حاجة بسيطة زي دي تأثر على ثقتي في نفسي؟ هو أنا ليه أهتم بكل حاجة وأنسى رجلي؟ ومن هنا هتبدأ رحلتك، هتدوري على حاجة سهلة من البيت ومش مكلفة، وفي نفس الوقت نتيجتها هتخليكي مبسوطة. وبعد ما لقيت الخلطة اللي هقول لكم عليها دي النهاردة، اللي حصل بعدها فاجئني. مكوناتنا بسيطة وسهلة، بس الأول قبل أي حاجة صلوا على من قال أنا حبيب الله. حطي لايك واعملي متابعة لو لسه مشتركتيش في القناة، اشتركي في القناة عشان يوصلك مني كل جديد. ولو أول مرة تشوفيني أنا ميسو، بقدم لكم وصفات طبيعية للبشرة والشعر، أتمنى تكونوا بتستفيدوا منها. هحتاج فازلين وسكر وبيكنج باودر وليمون. في طبق صغير حطي معلقة من الفازلين وعليها شوية من السكر، وده اللي هيشيل الجلد الميت تماما، وبعدها رشة من البيكنج باودر، وفي الآخر شوية من الليمون أو الخل، وقلبيهم كويس لحد ما يبقوا خليط كريمي. الأحسن إن تكون رجلك نظيفة أو حتى حطاها في مية دافية 5 دقايق علشان تطري الجلد، وياريت المية دي يكون فيها شوية من الملح والشاور جل. وبعد كده خدي من الخليط ده وحطيه على رجلك وافركيها بحركات دائرية. ركزي على الكعب وعلى الأماكن الخشنة وعلى الأماكن اللي فيها تصبغات، وافتكري دايما ان دي لحظة الاهتمام الجميلة اللي كل بنت بتستناها، يعني مش مجرد وصفة وخلاص. هتسيبيه دقايق وبعدها تغسليه بمية دافية. النتيجة من أول استخدام هتلاحظي كده نعومة غريبة وجميلة هتكوني مبسوطة بيها. رجلك هتكون أنظف وأفتح بكتير، كأنك عاملة جلسة عناية مش وصفة في البيت. وأهم خطوة هنا هي الترطيب، علشان كده هنعمل وصفة جميلة جدا. بس الأول مرة تانية صلوا على من قال أنا حبيب الله. هتجيبي معلقة من الفازلين ونقطتين من زيت جوز الهند وعسل، العسل الأبيض بتاعنا. هتخلطيهم لحد ما يبقى عندك كريم ناعم ريحته حلوة وإحساسه مريح. حطيه على رجلك بعد الغسيل مباشرة وهي لسه دافية، ودلكي بقى كويس. ولو عايزة نتيجة أقوى البسي شراب وسيبيه من نص ساعة لحد ما تنامي. النتيجة رجلك هتبقى ناعمة وملمسها حرير وإحساس راحة مش طبيعي.